ليس المقصود من إنكار المولد نقص في حب النبي عليه الصلاة والسلام، لا، بل هو أحب إلينا وإلى أهل السنة من آبائهم وأمهاتهم وأنفسهم عليه الصلاة والسلام، حتى قال عليه الصلاة والسلام: لا يؤمن أحدكم حتى أكون أحب إليه من ولده وولده والناس أجمعين. وقال عمر مرة: يا رسول الله، فأنت أحب إليه كل شيء من نفسك. قال: يا عمر: لا، حتى أكون أحب إليه من نفسك. فقال: أنت أحب إليه كل شيء حتى من نفسك. قال: أنا يا عمر. فأهل السنة يؤمنون بأن الرسول صلى الله عليه وسلم أحب إليهم من كل شيء بعد الله، فأحب شيء إلى أهل السنة الله وحده جل وعلا، ثم النبي صلى الله عليه وسلم هو أحب الناس إليهم فوق محبة النفس والمال والولد، ثم الأنبياء بعد عليه الصلاة والسلام. ونحن على ذلك، نحن على طريقهم، نشهد الله أنه أحب إلينا من كل شيء بعد الله، نشهد الله أنه أحب إلينا من أنفسنا وأموالنا وأولادنا وكل شيء. والله لو أنه شرع ذلك لشرعنا إليه ودعونا إليه عليه الصلاة، والله لو شرع ذلك لدعونا إليه ولشرعنا إليه وكتبنا فيه الكتابات، ولكنه ما شرع ذلك ولا فعله أصحابه. ولكن اليوم عدو الناس من نهاهم عن عوائدهم، عدو الناس من نهاهم عن عوائدهم وأباطيلهم التي اعتادوها، اعتادوه عن باطل وعن بدعة. قالوا: هذا يبغض النبي، هكذا قالوا النبي صلى الله عليه وسلم لما دعاهم النبي لا توحيد الله والإخلاص له، قالوا: محمد يبغض عيسى بن مريم عليه السلام. قالوا: يبغض عيسى لأنه نهى عن عبادة عيسى عليه الصلاة والسلام. وهكذا الدعاة من قديم الزمان إذا دعوا إلى توحيد الله قالوا: هؤلاء يبغضون الصالحين ولا يحبون الصالحين، لأنهم قالوا: لا تعبدونهم مع الله. حبهم باتباع الطيب، باتباع أخلاقهم الطيبة وبالأخذ بأعمالهم الطيبة، هذا حبهم. فحب النبي صلى الله عليه وسلم باتباعه والسير على منهاجه وتعظيم سنته والدعوة إلى ذلك.